أخبار اليوم. بتيجي كل سنة تشارك؟ ده احنا اصلا بتوع الشهيدة زينب كنا شاكلين في طالون هنا، في طالون فوق عرض كبير، محبين وكلنا خدمة هنا موجودة. بنيجي عشان نحضر الخدمة واللي معانا. بتعمل ايه؟ كلمنا بتعمل ايه في اليوم بتاعه؟ اليوم بتاعه ده هو اليوم اللي احنا بنقضيه للوزائر، رايح جاي يجي ياخد النفعة بتاعته. ايه النفعة؟ ليه حتة مرعرة، حتة جبنة، حتة بتاع حاجة من الريف من الفلاحين. هو زهقان طول عمره في البندر هنا، بيجي عشان يلاقي الحاجة الحلوة نفسه فيها بيتقبل منها ويعود ياخد الخدمة بتاعته ويطلع مع الله. هو بقى عنده وعنده وعنده عند جميع الخدم، مش خدمة واحدة معينة لا، ولكن في ناس من مصر مقيمين هنا في مصر في القاهرة ويبقوا محبين، بيجوا بقى يقضي الليلة مع ابن بلدهم، بقول لك اه ده علينا خدمة هنا في السيدة زينب عند مصر. كل سنة والله يا رب سبحانه وتعالى كل سنه وطيب، بنيجي بقى كده وبنشارك الحمد لله تمام. بتنزل تحتفل ازاي بالمولد؟ والله بنحتفل، بنجي بنصلي صلاه المغرب وصلاه العشاء وبنحتفل وبنتفرج على مدح الرسول عليه الصلاه والسلام. الاحتفال بقى كل سنه، كل سنه وانت طيب. اه كل سنه. كل سنه تيجي تحتفل ولا صدفه؟ لا صدفه 100 100. لسه نازل دلوقتي، بقى لي نص ساعة بالظبط. ايه رأيك؟ جميل بصراحة. أول مرة تنزل؟ لا بنزل على طول، كنت بنزل قبل ما اتجوز. بتحتفل ازاي بالنبي لما بتنزلي؟ يعني دايما بننزل في الليلة الكبيرة. أول مراجيح؟ اه لسه راكبين مراجيح دلوقتي. أول مرة تيجي المولد ولا بتعود كل سنة؟ لا كل سنة. كل سنة بتيجي. بتحتفل ازاي بالمولد بقى؟ زي الناس ما بتحتفل. اكيد طبعا عشان مولد. لا تزور ديت انت ما تعرفش تخش اصلا، عشان تخش جوه انت ما تعرفش تخش من الزحمه. اه كل سنه، كل سنه اكيد بني. اه باجي لبنتي بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. انا باجي هنا بزور السيده وبقول لها اللهم ارحمك وارحمنا. يعني انا مش باجي ان انا اتمسح بالسيده، انا بزور السيده وباخد منها عظه، لانها وقفت قدام كربلاء هي واخوها الحسين، وقفت قدام كربلاء هي والحسين، كانوا لما كان قدام 30,000 وهو الحسين بس وحده والسيده زينب بنت رسول الله. لا احنا هنا من المنطقه. احنا بنحتفل بالمولد، بنعمل نادر وكده وبنحتفل بيه وبنفرح بيه كده يعني. واحنا بنحتفل كل سنه هنا في مصر ان شاء الله وفي السيده زينب. المنيا الصعيد تحيي السيده زينب وتحيي مصر وشعب مصر والسيسي والناس كلها الحلوه. تحتفل كل سنه ازاي بقى؟ كل سنه وانتم طيبين وبنحتفل كل سنه.